ما نقدرش نوصف لكم نعم كنحس بيا في قلبي. اختي فاطمة الزهراء، عاد كنت هاد الليلة وانا زعما غنمشي انا وياها لواحد الحفلة وندخلو اختي. والله الا تخيلي، يلاه قلتها زعما كنت غنمشي انا وصاحبتي ودي معايا اختي، وكنديها معايا بزاف البلايص. اختي حطها في عينيا، وغير بابا الصباح حصل عليا وقال لي تهلاي في اختك، وكندير لها les brasses. عرفتي كنشري لها les brasses. واحد الحزن ما نقدرش نوصف لكم كيفاش نحس بها. تحرمت من اختي، واختي ماشي بالنسبة ليا شي حاجة عاديه، بالنسبة ليا شي حاجة كبيرة كبيرة كبيره. كتعرف شنو هي كبيره؟ اسمحي، اختي شي حاجة كبيره. سراولها، داكشي اللي تبغي كله كله. اختي فاطمة الزهراء، الله معاك. ما عرفتش عليك كيفاش تكون الحالة ديالها هي دابا. غادي تمشي للخيريه، وفاطمة الزهراء كيفاش كانت، كانوا كيقراو معاها الدراري في الخيرية وكيقراو معاها، وكانت ديما كيبقاو فيها، وكتمشي دير فيهم الخير وتشري لهم السقاطه، وكتبغي تفرح الدراري في الخيريه. تولات منهم، تولات منهم، وهي عندها باها وعندها باها وعندها اختها وعندها جدتها وعندها عائلتها، وتمشي للخيريه. علاش؟ علاش؟ حيت باها في الحبس ومها ما جاتش داتها من الجلسه. كاينه اختها، كاينه اختها اللي تهزها بسنانها، كاينه جداتها، كاين كاين كاين. علاش تمشي للخير يا اختي؟ علاش؟ علاش؟ كنحس في قلب بديك البلاصة زيره وديك القاعة اللي تكون هنا. واي والله اختي مسكينه.